السلام عليكم حبايبي. اليوم جيتكم بفيديو جديد. اليوم راح اطبخ تمن البرياني لان طلبوه من عندي 3 من كاسة. احنا هذا قياس كافي علينا 6 نفرات. من التمن مال الحصة انا كل مرة ابيع التمن، بس بعدين من كنت بتركيا اشتري التمن مال الحصة ب20 ليرة. هسه من رجعت للعراق يعني شفته قلت ليش حرامات، يعني هناك نشتريه وهنا نبيعه وناكل بزمكي. جربته مرة واحدة فشفته كلش طيب. فهسه راح انقعه بمي بارد، ايش قد ما يتنقع ساعة ساعتين 3 حتى لو 4 ساعات. هسه راح انقعه انا اريده للفطور مال حصة مو بزمكي. هسه غسلته 3 مرات 4 وبعدين نقعته بمي بارد مو مي دافي. حبايب قلبي هسه راح ابدي بالطبخ. هسه اول ما ابدي اصفي التمن المصفي، احمص شعريه وحسب الرغبة، الجزر، البصل، البتيتر، الكشمش، البهارات. هنا فلفل حار وبرياني وبهارات جابت لي اياهم خطيبة ابني من البصرة، مشكورة عليه. هنا نوم وبصرة ودارسين وهيل وبهارات مال اللحم. هسه راح ابدي وياكم خطوة بخطوة. هسه التمن صفيته. هسه راح احمس الجدرية قدامكم. جدر خليت الزيت، خليت الزيت وخليت البتيتة. راح اطلع البتيتة والجزر واخر شي الشعرية. يبقى اخلي فيها التمن الدهن كلهن نفس الدهن. بس لحد ما تهامر يلا ارفع. كملت البتيتة وطلعته صفيته بالمصفي. هسه رجعنا على الجزر. الجزر اني ما سلقه، اظل احمس فيه النار لحد ما يبرد ويعطي من لون للدهن. اذا نستمر على مود ما يفتح الجدرين. شلون استوى؟ هسه هم راح اصفيه واخليه فوق المصفى. يعني له هواي طريقة، كل واحد له طريقة. بناتي هسه خليت خواتي حبايبي، خليت هسه البصل صفيت الدهن من الجدرية الكبيرة، راح اطبخ بيها تمة. وهنا هسه قاعدة احمص البصل. اول ما شوية يبرد خلي الشعرية. هسه راح اخلي من البهارات للتمين من كل شي شوية، لان اليوم انا اصور بنات بالمدرسة. خليت البهارات والملح. هسه راح اخلي التمن شعرية بعدها. هذا التمن خليته على البهارات. هسه اضل اقلب فيه كلش. لما اخلص تقليب مالته يلا اضيف له ماء. اول ما يغلي او يفور اهدره، يعني خليت يعني مي حار بسرعه يفور. هسه التمن نشف اقلبه وخلي له سفره او كيس نايلون اي شي شنو عندكم. بس قبل كل هذا خليه هنا بالحفره ربع جلاس مي. خلي له سفره. خليت له سفره هيك وخليه يتهدر على راحته. يعني حسب الرغبه، تردونها طبخ تردونها يعني فاتحه، شي يعجبكم انتم. زين هسه راح اضيف الكشمش. الكشمش يكون نطفت يعني استوت. هسه راح اضيف نص جلاس من الدبس على مود ينطي لونه واستوى همين.
مال البرياني والهيل والفلفل الحار. بس شوي يتهدر اخليه لتنصيبه مع الماء. حط الشعرية الماء. تغلي او تفور نفس الجدرية. هسه الشعرية قاعدة تتهدر وراح اضيف المواد كلها. خلطين كلهم جاي. سأحمس صدر الدجاج وبعدين اقسم الحشوة نصين، لان ناس تاكل بيه دجاج وناس تاكله بدون دجاج. اعذروني اليوم تصويري ما اعرف شلون، لان انا لازلت الموبايل واصور، يعني جاي من المدرسة وتعبانات ونايمات. هسه هاي الحشوة الدجاج، هاي الحشوة بدون دجاج اخذت نص ملعقة. هسه تردون هيك وتخلونه قبل عالتمن، تردون تخلطونه. انا عيالي يحبون اخلطه. هسه راح اخلط كل حشوة الجدرية وحدها. شوف التمة اما الحصة جاينة، يعني كل وحدة وحدها. ولا ممرود ولا بي اي شيء. بنات حبيباتي كملت. هذا اللي بالدجاج شوفوا شلون، وهذا بدون دجاج. شوف شلون حبة حبة، ولا ينمرد ولا اي شيء. هسه الصبغة صفرة وشوفوها حبايب. هاي سفرتنا وان شاء الله تعجبكم، ولا تنسونا باللايك وتفعيل الجرس والاشتراك.